okay يا حلوين، جاهزين لحتى نسكب؟ نسكب هذا الجاط ونزينه سوا، اتفقنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. خلي في مرمى. حاضر. يعني مو بصفيهم. حاضر. لانه ميتهم قليله. تكرم عينك. مدام بدك شيء تاني من الشيف، اي طلبات خاصة، اي شيء خاص بدك شيء من الشيف؟ بسم الله. بدهم والله مي. بدهم شوية مي. إيه. يا حلوين، الشغلة يلي ما كلكم بتعرفوها، يمكن يلي ما بتعرفوا الأكلة هي، إنه هي الأكلة كمان بتتاكل بارد، وهي باردة بتطلع كثير طيبة. بحطوها بمحلات الحلويات يلي في محلات حلو بتقدمها، صح؟ ايه بحطوها بمحلات الحلويات، بس بتكون باردة بمحل الحلو. بس هي أول شي بتتاكل سخنة يعني، بعدين إذا بدكم تاكلوها باردة عادي، أطيب منها ما في، بالعكس ببين الحمض تبعها أكتر بكتير لما تكون باردة. okay تعالوا نزلكم شوي هيك، ايوه هيك هيك تمام. كان بدها تزيدهم مي بس سامحوا الشيف هالمرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بدي معلقة، لا أجيب معلقة. أعطيها معلقة. Can I have a spoon please? دقيقة يا حلوين. بسم الله. okay. بدك اياه زوايا؟ بدي اعمل لك اياه كنت موديل، بس يلا. شو الموديل اللي بدك؟ بدك تحطي على هيك خطوط، خط خطوط. خط بصل. تمام، هنعمله هيك عادي هيك، ما لانه كتار. بشكل زاوية. ايه بشكل زاوية طبعا. ليكو. بس هيك قصدي منيح الكمية. ايه. بسم الله. رح تشوفوا احلى زوايا بعمركم كلها. انا اكثر شيء كنت اكرهه انا وصغيره تزيين صحن الفول تبع يوم الجمعه، وهلا تزيين هذا الصديق الصدوق. بس لا حلو. نزيد هون شوي. منيح هيك ماما؟ ايه. هلا تركت الفراغات يلي بالنص مشان نحط فيها البصل. بصل والعجين. فنانة فنانة، أنا فنانة. حاضر. العجين بين العجين على الوش. أعطيني. بسم الله. العجين على الوش، يعني عادي حطه فوق البصل؟ والله؟ إذا البصل ما هيك عم بيطلع حصة. إيه صح. إذا البصل ما عم بيطالع هذا الصوت، بصلكم ما صح. حاخذهم كلهم، ما حخلي لاخواتي. شايفتك هيك. ايه عينها علي، انا عرفانه، حاسه بالطاقه تبعها، عينها علي. حاخذهم كلهم امي. صح، بساوي غيرهم. ساوي لهم غيرهم. ايه انا هي الاكله صار لي شهر عم بطلبها، لانه يجوا ياخذوها هن على البارد المستريح لمجرد انك تذكرتيهم فيها، وانا عبد الله الفقير الي شهر شهر عم بطلبها. الله يسامحك. بس شايفين ما احلى؟ شوفوا ما احلى، بشهي. هلا بنحط العجين صح؟ بس خليني صوره بالاول، ولا ما صوره؟ صوره بعدين. لا مع الهي، مع العجين. وين العجين حطه؟ على الوش كامل. كامل؟ ايه. okay. يعني إيه؟ ناتوريون. ناتوريون. بسم الله. طبعا بالصحن بتزيدوا انتو من يلي بدكم. راحوا الزوايا. حتاكلهم ما حتخلي. ايه انا باكلهم لهدول العجينات. راحوا بس الزوايا اللي عملتهم امي، يعني طباخه ماهره. هذا هو. حغسل وارجع لكم. okay يا حلوين، هذا الشكل النهائي. قديشه حلو؟ لذيذ صح؟ يا ريت تجربوها وشوفوها، سهلة يعني ما فيها شيء، عادية ما فيها شيء. المرة الجاية بساويها معكم، إذا ما حفظتوا الطريقة المرة الجاية بعملها معكم. أحبكم. بحبكم جدا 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 جدا. Bye. بسم الله الرحمن الرحيم. لحظة الحقيقة. بسم الله. ليو موجود؟ لا ليو no no. بسم الله. ليو عم حاول ثبته. ليو فظيعة. ما بدها زيت كمان، ما بدها شي بالحياة، بدها أكل بس.